تاخد أغراضي. مين قالك مسموح؟ قولي يا شادي. مين قالك عادي تاخد أغراضي؟ مين قالك مسموح؟ قولي يا شادي. من غير استئذان تاخد هالألوان. اسمع يا فهمان لا تقولي عادي. مين قالك عادي تاخد أغراضي؟ مين قالك مسموح؟ قولي يا شادي. لا مش مسموح تاخد أغراضي هيك. لا مش مسموح. استأذن لو حبيت. مين قالك عادي تاخد هالطابي من غير استئذان؟ قولي يا شادي. مين قالك عادي تاخد أغراضي؟ مين قالك مسموح؟ قولي يا شادي. اتعلمي الاستئذان لما بتبقى حيران. بيحبوك الناس وبتبقى راضي. هيك ما بيصير تاخد أغراض الغير. هيك ما بيصير. استأذن من بكير. طبعا مش عادي وما ببقى راضي اخد هالأغراض من غير استئذان. مين قالك عادي تاخد أغراضي؟ مين قالك مسموح؟ قولي يا شادي. مرح تيفي، تعالوا معنا على اليوتيوب، اضغطوا سبسكرايب لتشاهدوا المزيد.